السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ احنا طالعين في الدنيا. النهارده بقى انا جيت معاكم اهوت اوريكم الفراخ وهي لسه صغيره. شايفين الفراخ دي عمرها اسبوعين عند والدتي. هي بتحب تربي الفراخ وتراعيها يعني. فقلت بقى جيت بقى جاي عشان اوريها لكم النهارده. يلا بقى ان شاء الله لايك والاشتراك ادعموني بقى عشان انا محتاجه دعمكم معايا. شايفين منظر الفراخ شكلها عامل ازاي؟ لسه كمان عايز الكنيسه ده هكنسلها. الفراخ دي بتاكل عليه ناعمه. بصوا واللمبه دي لمبه حمراء، لازم تحط تحتيها اللمبه الحمراء تعمل. كمان 3 اسابيع هناكلها عليها خشن رفيع. خليكم معايا وتابعوني لما اكنسلها انضفها. انتوا شايفين الفراخ شكلها عامله ازاي، وشايفين البرام وسخ ازاي، والوسخ عندها عامله ازاي. انا هنضف لها وخليكم معايا لما انضف لها. بصوا دي الاوضه بقى اللي والدتي بتربي فيها ايه الفراخ. بصي هي كمان عندها فراخ كبيره اهي. عندها فراخ كبيره. الفراخ دي عمرها 3 شهور. بصي هي بتحب تربيها الزين وتعمل لها زين برده. بس بصوا الفراخ دي برده عندها وسخه الزين. انا برده هكنس لها وانضف لها وخليكم معايا. بس اهم حاجه ما تنسوش اللايك والاشتراك وعمال عشان انا محتاجه ادعمكم معايا يا حبايبي. يلا بقى خليكم معايا لحد ما ايه انضف الفراخ دي وانضف الفراخ دي، وهوريكم برده وانا بنضف دي وانضف دي. يلا بقى انا مستنيه اللايك والاشتراك وعمال عشان محتاجه ادعمكم معايا. وقولوا لي بقى ايه رايكم بقى في الروتين بتاع ام جنى النهارده في كنس الفراخ. انا هظهر لكم دلوقتي وانا بكسلهم وبعملهم. شايفين الفراخ بتعمل ازاي؟ فارس بيقول لها خشي جوه. بصي فارس ده الاكل بتاع الفراخ الصغيره دي بتاكل لسه. امسكي كده يا فارس، امسكي كده الطبق وريهولي كده. بص دي عليها صغيره الفراخ الصغيره، فانا مش هحط لها. لا تحطهاش دلوقتي عشان لما اكسلهم الاول. اما اكسلهم الاول كده بحطها. انا هطلعهم بره بس اصبر اما اكنسلهم بعد كده احط لهم. يلا بقى خليكم معايا وخشوا اللايك والاشتراك ودعموا عشان انا محتاجه ادعمكم معايا. خليكم معايا. زي ما قلت لكم بقى يا حبايبي دلوقتي اوريكم انا هكنس الفراخ دي. طبعا زي ما قلت لكم عارفاها دلوقتي بقى انا هكنسلها قدامكم. انا هوريكم شكلها ايه. طبعا بقى خليكم معايا لما اكنسلها وانضف لها تبقى شكلها ايه برضه حاجه ثانيه. خليكم معايا انا اصورها. يلا بقى يا حبايبي بقى ما تنسوش بقى اللايك والاشتراك. تعالوا تدعموني عشان انا محتاجه ادعمكم معايا. يلا تعالوا هكنس بقى الفراخ دلوقتي واوريكم بقى ايه. طبعا انا وريتكم البراند شكله ايه. بصوا هيتكب طبعا ده كله زي ده فارس كده. ده تحتهم معفن. طب ما عاوزك فين الحقاقة؟ بس يا فندم فول اهي. اسمها دي هديهم. جوا شوية تريد هديهم. اجيبها ليه؟ عشان تاكلها؟ اي فارس عاوز الفراخ عشان ياكلها. اهو يا فارس اهو. بس لازم طبعا لازم ايه ناكل الفراخ كده حلو عشان ما يعيوش تاخد الساعة. ولازم تبقى تحتها ايه مشوارة طرية على طول. طبعا عشان تاخد مشوار على الايه على الحبسة. على الحبسة قصدي هم عاوزين يحبسوا. مين كدب ده؟ يا ابني بص شايفين فارس بيلبس الفراخ. هنلم طبعا بقى من الشارع. هاتي يا
زي ما انتوا شايفين بقى هنلم المشارة كده، بس في شارة ناشفة كده مش هنلمها، هنحطها تحت الشوال عشان تاخد الايه المية. هنعملها قدامكم. شوفوا المشارة الناشفين دول، دول ناشفين اهو، هنسيبهم تحت الشوال بقى كده، نحط عليهم شوية عشان المية اللي تيجي تتحط. ماشي شوية. اسكت. بس لو لازم نشيل حبة صغيرين، يا دوبك هتكفي دول، هما الكبار بقى مش خليهم دلوقتي بقى، انا وريتلكوا بقى، خلي الكبار دلوقتي. اهم حاجة الصغيرين دول يتدفوا عشان احنا بقى الدنيا ساقعة عندنا. يلا بقى يا حبايبي كده، اللهم صل وبارك على سيدنا محمد. ماما اوريهم فين؟ فارس حبسهم ازاي؟ بصوا فارس حبسهم ازاي؟ بصوا عشان هي الكلبة. مش هخسرتك والله. بتقولي ايه؟ بقول لك بتحبش هخسرتك. يا عمتي يعني بتعمل ايه؟ بعمل بصور فيلم. انا زي كنت بتعملها يعني. ما تحبستيها عندنا انا حبسهم. يلا حطهم عشان تاكلوا، عشان ياكلوا. انا ساعدك. علي والله انا جاي لك ما همش في فرحة. عارفه ما ينفعش تحطوه. في فرحة بس واحد. بصوا حطيت لهم كمان الاكل اهو زي ما انتم شايفين. الميه فين يا ماما؟ الميه دي ما فيش ميه الحنفيه، بس انا هجيب لهم لمبه الميه دلوقتي، وادي اللمبه بتاعتهم. حط الفرخه. ماما هيحرقوها كده. ما تقفلها بيها. ما هتلعب بيها؟ اي. انت هتطلع تجري ورانا. انا عايز الفرخة دي. عايز الفرخة دي. لا لازم نغطوهم كمان، عشان الدنيا ساعة لازم نشتغل تستغطى من ساعة. يلا بقى لا يا حبيبتي شوفها. يلا بقى اكتبوا لي بقى وقولوا لي ايه رايكم بقى في الروتين بتاع المشروع بتاع النهارده. تنظيف الفراخ، بصوا لو لكم الفراخ قبل ما ننضف لها ويقعد نفتح. بصوا الفراخ بتاكل ازاي. يلا بقى يلا بقى متنسوش بقى اللايك والاشتراك، وما تبقاش انا محتاجه دعمكم عشان مش بقى بكم يا حبايبي. معلش انا حاسه منفوح لان انا عندي برد. ماشي متنسوش بقى اللايك والاشتراك، احلى متابعين في الدنيا. باي باي.